السلام عليكم، معكم الدكتورة ليلى التازي الداودي. الاختصاص ديالي هما امراض الحساسيه، الحساسية ديال الدراري الصغار وديال الدراري الكبار. علاش de plus en plus de personnes allergiques؟ Alors c'est des raisons multifactorielles، ماشي حاجة وحده اللي جعلتنا عندنا beaucoup plus d'allergies. اول حاجة كنظن بانه كن diagnostiquer وهم اكثر، d'accord، parce que الناس aussi وعاو شوية اكثر، donc كيجيو لنا plus de personnes، الاختصاصيين ديال الحساسية وعند les pédiatres وعند، المهم بزاف بزاف بينا les parents كيسولوا اكثر، واعيين اكثر، donc كنديروا le diagnostic اكثر، d'accord، ما تيبقاوش ساكتين عليه. هذه اول حاجة. ثاني حاجة، le mode d'alimentation ديالنا، كيفاش كناكلو تبدل، ماشي بحال اللي كنا كناكلو زمان. هذه ثاني حاجة. ثالث حاجة، la qualité ديال الماكلة ماشي هي la qualité ديال زمان. عندنا بزاف ديال les produits transformés، بحال دابا الزرع ماشي aussi pur que الزرع ديال جدودنا وديال les ancêtres ديالنا، d'accord. D'ailleurs كنت سمعت بانه كاينين الناس اللي كيحاولوا يجبروا هادوك les graines ديال الزرع القدام اللي كانوا اللي ماشي modifiés، يحاولوا عاوتاني يديروا la culture ديال داك الزرع. حاجة اخرى هو la théorie كنعيطوا لها hygiéniste. La théorie hygiéniste كتقول بانه مهما ما بقيناش نمرضوا بزاف بداك les bactéries و les virus، حيت ولينا كنحضيو بزاف الدراري وكنديروا بزاف ديال les antibiotiques et cetera، ما بقيناش ن développer يو بزاف ديال les maladies bactériennes، d'accord. Donc le système immunitaire فعوض ما يمشي لداك la voie TH1 اللي هما les maladies bactériennes، virales et cetera، خدا طريق واحدة اخرى، مشى ل TH2، développa وبداو développa و اكثر les maladies allergiques. Donc قوت النقا ولا زدنا يمكن شوية اكثر بزاف ديال النقا عبانا les allergies. هذه حتى هي c'est une théorie، هذا هو حتى هو سبب من الاسباب les chercheurs كيهضروا عليه. Donc c'est quelque chose de multifactoriel.